السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حلقة جديدة. كما نعرفوا السلسلة دي مازالت متواصلة والمحتوى ما تاخذوش عليها في الكلام، والمحتوى هذا مازال متواصل. مريقل قبل ما نحكيو على الأرقام 26 2026، يعني لازم نرجعوا لتالي شوية. بلطي مش من توا مسيطر، السيد هذايا عنده أكثر من 20 سنة في ال game، وشفنا كيفاش يا ليلي يا ليلى كسرت الدنيا ووصلت لأرقام عالمية خلت الراب التونسي الكل يتسمع في القارات الكل سمعوه. كما نعرفوا عملت مليار والزيد، والأغنية مازالت طالعة إلى يومنا هذا، فهمت؟ أما مقارنة بسمارة، سمارة جاب vibe جديد، دخل بموزيكا خلت الشباب الكل يمشي معاه، وعرف كيفاش يستغل ال social media وال short باش يولي هو الترند الأول في تونس. كما نعرفوا أي story في الفيسبوك، أي فيديو على التيك توك، أي كذا، لازم تلقى حاطط أغنية سمارة وماركي زادا. هاشتاجات سمارة طالعة بالملايين اليوم. ونمشيو معنا للفقرة، فقرة اللغة والأرقام بالتفصيل، ويا معانا let's go. انا ياما انا اللي بعيد اليوم على الدار، شكيت الموج شكيت ابحار، ما خلونيش انا نختار، ما سمعونيش كيف النادي، انا ولاف من نادي. يا بابا الغالي، لو كان نثبتوا في قناتك يا بلطي نلقاو 3.5 مليار مشاهدة، وهذا الرقم ما هو سهل بكل. بلطي يخدم على كيف مش على الكم، يعني ما هوش قاعد يخدم على الفيوت وعلى ال views، قاعد يخدم على الكيف. هاي تركب له يمشي طقطق يهبط لك حاجة vibe مزيانة، حاجة باهية. بلطي يخدم على الكيف. الكليب كل قداش تلقاه ساعات بلطي يهبط لك كليب كل 3 شهور، كل 4 شهور، كل 5 شهور، ما تعرفوش وقتاش تركب له يهبط لك. يعني ما كما نقولوا بصفة أخرى يفلس يهبط، يعني فهمت؟ يعني معروفة، واحد يفلس يهبط، يولي عنده فلوس عاش يهبط، فهمت؟ أما غنية يا ليلي يا ليلى برجولية جابت لك ملايين فلوس، باص ما تحكيليش، ما هو شافها موضوع. سمارة من ناحية أخرى، سمارة من نوع الماشينة متاع الإنتاج، يهبط برشا تراكات وكلهم يمركيو، هذا اللي يخليه ديما في ال top اللي حكينا عليه في الفيديو اللي فات. هل تعتقدون أنه استمرارية متاع بلطي تربح وإلا السرعة متاع سمارة؟ حطوا لي في الكومنتات شكون اللي يربح بيناتهم. السرعة متاع سمارة تلقاه يهبط لك بال10 بال15 في الجمعة، وإلا بلطي اللي يهبط لك كل track قداش، أما يضرب views برشا views برشا views برشا views. ونمشيو معكم للفقرة الثالثة اللي هي فقرة تفاعل الجمهور. حومة في قلبي لنا نعيش في بلاد الحرقة حلمة، نهاري يجيب من غادي منا، ان شاء الله تروح خويا حما، فركز ديما شي معنا، اي ديما شي معنا، واللي عندك مش اللي عنا، ربي كبرنا كل اللي فما. وانا قاعد نقرا في التعليقاتكم فما شكون قال يا سفاح راهو نوردو والا كازو زاد عندهم ارقام قويه. صحيح نوردو في فتره قصيره عمل اللي ما عملوش برشا، وسنفارا زاد وجنجون زاد عندهم قاعده جماهيريه غوله. اما اليوم الصراع محصور بين زوز عمالقه، والنتيجه التصوير في التعليقات هي اللي باش تحسم شكون الملك الحقيقي. إذا تحب سمارة اكتب سمارة واشترك بالقناة، وإذا كنت مع جمهور بلطي اكتب بلطي وفعل الجرس. خلينا نشوف الجمهور أكثر الليلة في قناة السفاح. ملتقانا في الفيديو الجاي وتشاو. أما بيناتنا حسب وجهة النظر متاعي سمارة باش يربح، والله أعلم. خليكم في حلقة أخرى، تشاو.